فريق مهدي الأموي. من راح يجاوب على هذا السؤال يا أستاذ مرتضى؟ استاذ العزيز، صفاء الصمت. صفاء الصمت. أول مرة أشوف صمت يحكي. عيوني لك. بالبداية رمضان كريم على الشعب العراقي، وان شاء الله يا رب صيام عليكم جميعا إن مقبول شاء الله. ويفرج هذا الهم عن هذه الامة ان شاء الله يا رب العالمين. حلو. اهلا وسهلا بك استاذ علي، واهلا بقناه المسار في كربلاء المقدسة. بارك الله. حللتم اهلا ونزلتم سهلا. شكرا لك حبيبي. القصة طبعا اكو فد شاعر اسمه تشاد الضرير، تشاد الاعمى. اي نعم، معروف. هذا تشاد الاعمى معروف طبعا، هو اشتهر بالهوسات والدارمي. فد يوم قاعد بالباب تشاد ومرت فد مرة كبيرة بالها حسبه، فما عرفته تشاد هيك، فهو او عرفته وهو اعمى، فقالت له: شلونك خيون؟ فرد عليها قال لها: اهلا وسهلا بيك، مو شانه خيون، وهوايه مثل تشاد ما عندهم عيون. الله الله. هاي تدل على ان الشاعر، على بداهيه الشاعر، وتدل على بديهيته، نعم. حس الشاعر، نعم. حلو، شكرا لك، واريد اسمع من شعر صفاء الصمت. عيوني لك. تسلم عيونك. كنت اقول لك وحدك انت اللي تشبه اوصاف الحمام، بغير عشهن مالهن جفنين تغمض يا العزيز اش ما يمر بيهن سهر، وانت هسه بغير عشك غافي وتسولف غرام، والله عيب وفشله، هسه شلون احطن عيني بعيون الحمام؟ الله الله. اجيت اجيت وقلت لي رايح ليش والصار، سألت وريت ما جاوبت اخليك، ومديت ايده ودعك، باوعت هيك ضحكت بوجهي، قلت له الله اللي ينطيك. الله الله. ومديت ايده ودعك، باوعت هيك ضحكت بوجهي، قلت له الله اللي ينطيك، ودرت وجهك درت وجهك وظلت حيرة تدور، اواسي الروح بعدك لو اواسيك، كنت تبرد تبرد واغطيك بدفو الشوق، هذاك بيش من تبرد يغطيك، كنت تبرد واغطيك بدفو الشوق، هذاك بيش من تبرد يغطيك، وراضيك انا من تزعلك الناس، اذا زعلك هو شلون راضيك؟ مو هين علي دموعك تطيح، مو هين علي دموعك تطيح، عكس دمعات ذيك الهانت عليك، بترافة ام، بترافة ام تدار وحيد مصيوب، عايف كنت تروح وهي تداريك، واسولف بيك اسولف بيك كنت سوالف شيوخ، مو بالخير اجيب بحس طاريك. الله الله. واسولف بيك اسولف بيك كنت سوالف شيوخ، مو بالخير اجيب بحس طاريك، بعد يا حس هاي ترهم وياك، ودار بيا جرح لو صدفة لاقيك، كنت تبعد تبعد وتاني وانطر تعود، وصبر الروح كنت بعفة البيك، رحت والعفة راحت هسه وياك، شقل للروح لو ردتانا تانيك؟ سهلة طاق قلبك لكن شلون مو سهلة على قلبي بساعة يطيك، مو هينة مو هينة كبيرة وداحتك حيل، يسكن بيك غير وشف بانيك، مو هينة كبيرة وداحتك حيل، يسكن بيك غير وشف بانيك، لكن نفسي نفسي أبيه معلمة طباع أهنى وما تذلو مو حسن بيك، عواف الصيح مني فوت هزاد وعواف عليه، بس اسمعنا وصيك، إذا شبعت منك يا حل الطول أمان عليك لا تقل أنا ساقيك. شكرا يا صفاء، شكرا جزيلا.